سلام وأمان ورحمة وبركات عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا. أنا عايز بس أفكركم إن أنا قلت لكم برنامج ملفات هسجل منه الحلقات كل ما أكون فاضي إن شاء الله، أو كل ما يكون ليا وقت. وطبعا أنا بس عندي شغل وعندي سفريات كتير، فبنتهز كل مرة الوقت عشان أسجل. ويمكن طولت المرة دي، لكن إن شاء الله الفترات القادمة هتكون أسرع، وبدأت أفضي وقت إن شاء الله هيكون ليكوا. والحلقات القادمة هتكون فيها مواضيع أكتر، ومواضيع هتكون يمكن أعمق ومتاخدة بصورة واضحة بإذن الله. الحلقة دي هنكمل فيها ما بدأناه من بداية الخلق. في مواضيع اتكلمت فيها فكركم فيها بعد شوية، وفي مواضيع لسه ما فتحناهاش، زي احنا هنا في الأرض بنعمل ايه، يعني ايه الأمانة، يعني ايه أنا خليفة وخليفة على ايه، ازاي أكون بعبد بجد، يعني ايه معنى العبادة، أنا هنا بعمل ايه بالظبط، عشان وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وفي نفس الوقت الشيطان دوره ايه وبيعمل ايه هنا، وش معنى الشيطان بالذات. طب ما كان ممكن ما يكونش في شيطان عشان نعرف ننطلق ونعيش حياتنا بلا منغصات. هفكركم باللي قلناه الحلقة الأولى، اللي هي القسم الأول اللي هو بداية الخلق. بس عايز برضو أؤكد، لو أنت أول مرة تفتح وتشوف الحلقة دي، ارجع لبدايات حلقات ملفات، أول حلقتين ثلاثة مهمين قوي، عشان فيهم القواعد اللي انا حاططها عشان تبقى معانا وما تكونش ملخبط، او ما يبقاش في اسئله في ذهنك. انا مجاوب معظم الاسئله اللي قد تطرأ في ذهنك في اول 3 حلقات، فاسمعهم بعمق وبعدين كمل معانا هذه الحلقه. اتكلمنا الحلقه اللي فاتت عن بدايه الخلق، وقلنا يعني اذا كان ادم اخطأ ليه البشر ينزلوا على الارض. وقلنا بمنتهى البساطه ان فكرة من ضمن الأفكار إن آدم هو وعي، وبالتالي هذا الوعي مش لازم يكون شخص واحد. واديت لكم مثال، يمكن بعض الناس عندهم يعني آيات شائكة بتلخبطهم، زي كلا منها فأكل منها، فبيظنوا إن ده خطاب لشخصين بس. هكرر لكم نفس المثال وهقول: تخيلوا مثلا لو في حاكم طالع بيخاطب شعبه، وقام قايل: يا أيها المواطن، حافظ أنت وزوجك على قطرة الماء، لا تشربا إلا الكمية اللي انتوا عايزينها بس، لا تفتحا الحنفية وتسيبوها مفتوحة لأن قطرة الماء غالية. لما الحاكم يقول يا أيها المواطن أنت وزوجك لا تفتحا الحنفية، بيكلم اتنين بس ولا بيكلم كل المواطنين الزوج والزوجة؟ فهي الآية تخاطب كل آدم، الذكور والإناث. عشان كده قلنا إن في آيات بتقول: قلنا اهبطوا منها جميعا لكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. وقلنا برضو: قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى. يعني مش الشيطان موجود، لأن بعض الآراء زمان قالوا اهبطوا يبقى الشيطان معاهم. لا يمكن الشيطان يكون الآية بتقول له: فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا يضل ولا يشقى. وقلنا بقى ان ده بيحل معضلات كتير وبعض القناعات اللي كانت غير منطقية، زي قناعة ان ابن آدم اتجوز اخته. يعني ربنا محرم الجواز بين الاختين من زمان، وان ابن آدم قتل اخوه وقابيل وهابيل. فاحنا كده المعتقد هذا الاعتقاد يظن في العقل اللاواعي ان احنا ولاد القاتل، وده طبعا مش منطقي. وضحنا الموضوع بصورة قوية. وحتة مهمة عايز أفكركم بيها، لما اتكلمنا إن آدم منزلش الأرض، إحنا بقى في سورة آدم منزلناش الأرض كعقاب، وإن ربنا سبحانه وتعالى خلقنا مراحل، كل ما تستوي مرحلة تخش على اللي بعدها. النفس استوت، دخلت موضوع التصوير والجسد، تم الاستواء، نفخ الروح. لما نفخ الروح بعد كده الاستواء الأكبر اللي هو الوعي، وإن أنت تبقى حر تعرف تعصي. عندما استويت جه ميعاد نزولك الأرض عشان تكون خليفة. يبقى آدم طول ما هو في الجنة بصورتنا اللي قلنا عليها بقى الذكور والإناث جميعا، لما كان بينفذ الأمر كان لسه لم يستوي. لما استوى وعي وعلي وعرف ياخد قرار بحرية ويقول لأ، هنا بقى جاهز. ربنا عفى عنه، فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. تاب عليه خلاص اهو، يبقى الأرض مش عقاب. واداله كلمات وجهزه بقى. عندك الآن القابلية لاتباع الأوامر، وعندك الآن القابلية للمعصية. فأنت الآن جاهز يا آدم، أنت وزوجك ذكور وإناث، إلى الأرض علشان الاستخلاف. وبالتالي الملائكة لما كانوا شايفين النسخ اللي كانت قبل ما تستوي كان فيها قتال وفيها دم إلى آخره، فكانوا مستغربين: إزاي يا رب هذا المخلوق اللي عمال يقتل وعمال يعمل كل ده
قبل مرحلة الاستواء وقبل نفخ الروح وقبل ما يكون واعي ازاي تخليه خليفة. فالملائكة ما بتعرفش الغيب، وإنما كانت بتتكلم على اللي كانت شايفاه قدامها من الحالة اللي قد تسمى همجية أو غير واعية. وقلنا ودي حتة مهمة كمان إن لفظ إنسان هي مرحلة وعي. خلي بالكم، عايز أكد على حاجة في علم النفس بنسميها الاستنباط السلبي. لأن بعض الناس وهو بيشاهد الحلقات ممكن يستنبط استنباط سلبي غير اللي أنا بقوله. بمعنى، أنا قلت في الحلقة اللي فاتت إن آدم مرحلة وعي، نوح مرحلة وعي، موسى مرحلة وعي. ده لا ينفي إن في شخص بشري كان اسمه موسى. لما اقول دي مرحلة وعي، انت ما تستنبطش ان انا بقول ما كانش فيه بشري اسمه كده. ده اسمه استنباطك انت، وده بنسميه استنباط سلبي. انك تستنبط ما لم يقله المتحدث وتبني بقى آراء على استنباطك انت. قلت لكم في الحلقة اللي فاتت القرآن اقراه مرة من ناحية مادية واقرأه مرة من ناحية طاقية معنوية عشان تقدر تدمج وتفهم ما وراء هذه الآيات. فكون ان موسى او فرعون مرحلة وعي، في ناس بيبقوا على هذه المرحلة، ده لا يمنع ان في بشري في يوم من الايام تجسدت فيه هذه المرحلة من الوعي في شكل بشر سمي فرعون، او في شكل بشر سمي موسى، وزي ما قلت لكم قبل كده في شكل بشر اسمه سليمان. وان دي حالة اللي هيقرب منها سيحصل على كنوز من الارض لا تعد ولا تحصى. وان دي كمية فرص وكنوز وروائع في الكتاب اللي فعلا بيتدبرها هيطلع منها كنوز ان شاء الله. اتكلمنا كمان في جزئية مهمة جدا، ان احنا جايين الارض وحصل ان الشيطان وسوس الى ادم في الجنة. بعض الناس كانوا يظنوا انها في الجنة اللي هي تبقى جنة الاخرة. جنة الاخرة لا يمكن يدخلها الشيطان، بل في الغالب جنة الاخرة قد لم تخلق بعد. يعني ما اقدرش اجزم، ولكن هي ممكن تكون لسه لم تخلق. ستبدل الارض غير الارض والسماوات وبعدين سيتم خلقتها. وبالتالي قلنا ان كلمة اهبطوا معناها من مكان عالي على الارض الى مكان اقل. فكانوا في الارض اصلا، ولكن في مكان جنة حدائق واعناب، وكان من سماتها ان هو لا يعرى فيها، وانه ياخد فيها ما يشاء وكل ما يريد ولا يشقى. فالشيطان لما وسوس له في الحتة دي علشان ينمي عنده القدرة على اتخاذ القرارات، اللي هي الحالة اللي ربنا جعل الإنسان متفرد بيها عن سائر المخلوقات. هنتكلم النهاردة بقى بعمق أكتر عن إحنا هنا ليه، وإيه طبيعة الاختبار بتاعنا، ويعني إيه خليفة، وأنا خليفة على إيه بالظبط، وإيه هي الأمانة اللي من وجهة نظري للأسف بعد الناس عن فهم هذه الأمانة وعن فهم الاستخلاف طلع مشاكل كتير وأمراض نفسية كتير وأمراض عضوية كتير، وخاصة عدم فهم معنى العبادة كمان. وتم حصر العبادة في أشياء حركية أو صور خارجية، وانتزعت من معناها العميق اللي بسببه احنا خلقنا وجايين هنا عشان نعملها. خليني أبدأ وأقول، تخيلوا كده زي ما قلنا الحلقة اللي فاتت، ربنا سبحانه وتعالى خالق مخلوقات كتير لا يمكن تعصاه، لا يمكن يقولوا لأ. فأراد الله أن يخلق إنسان يقدر يقول لأ، ويبقى عنده مشيئة ويستطيع تحويل الأرض كما يشاء ويشكل ويبتكر ويبدع وإلى آخره. وربنا أراد أن يكون خليفة. هسألك سؤال الأول في شكل قصة عشان نطلع منه بفهم احنا جايين هنا نعمل ايه. لو انا قلت لك النهاردة انا جاي في دولة هعيش فيها، والدولة دي لا تعترف برخصة القيادة بتاعتي اللي انا واخدها من دولة تانية، وبالتالي لازم اعمل اختبار في القيادة او في المرور عشان اطلع رخصة قيادة. بالمناسبة المثال ده أنا بقوله كتير في كورس اختراق المجال الطاقي، ودي أول مرة أقوله على الملأ، فقد يكون صادم شوية، ويا رب مرحلة الوعي أنا شايف الآن أن الوعي بدأ ينتشر وبدأ يعلى أكتر فيستحمل مثل هذه الأمثلة، فهقولها وربنا يجعل كلامنا خفيف على من ينتقي ويهاجم. أنا النهاردة رحت الدولة دي عشان أعمل اختبار للقيادة، فدخلت المرور، خلاص عملت الاختبار، وانا قاعد في وسط الاختبار انت كلمتني. ايوه انت فين؟ قمت انا قايل لك انا بعمل اختبار. اختبار ايه؟
هرد اقول لك ايه؟ هرد اقول لك اختبار للقيادة عشان اسوق السيارة. صح؟ سؤال بديهي. مثال تاني، لو انا مسافر دولة اجنبية عشان احضر مثلا ماجستير او دكتوراه او حتى ادرس دراسة بكالوريوس او ليسانس في جامعة من الجامعات، والجامعة دي بتعمل اختبار للقبول، فانا رحت قدمت في الجامعة ورايح عشان اعمل اختبار القبول. دخلت وانا في الاختبار انت كلمتني، الو انت فين؟ انا بعمل اختبار. اختبار ايه؟ هرد اقول لك ايه؟ اختبار قبول. واضحة زي الشمس. طب احنا بنردد بقالنا سنين احنا في الارض عشان نعمل اختبار. اختبار ايه؟ فكر كده. ناس كتير قوي حافظينها، للأسف أنا بعتبرهم كمبرمجين يعني، أو بيرددوا أو حافظها. احنا هنا في اختبار. احنا هنا في اختبار ايه؟ وما تقوليش اختبار الجنة، لأن أنا لما أخد الرخصة دي جنتي، اللي هي حالة المتعة والاستمتاع بالرخصة، هي دي جنتي أصلا. لو أنا النهاردة قدمت في الاختبار في الجامعة وتم قبولي في الجامعة، هي دي جنتي، فأنا بكون في استمتاع، دي جنتي. فاحنا في اختبار ايه اللي لما نعمله وننجح فيه نبقى في الجنة هنا قبل هناك. استعد، تقبلها بهدوء. احنا في اختبار ربوبية حقيقي في الأرض، بس مصغر على قدك كإنسان. ايه؟ اختبار ربوبية؟ اصبر بس كده عشان الصدمات أو الموروث اللي في الدماغ ما يبقاش عامل لخبطة شوية، أو عامل حالة من الحاجز على تقبل المعلومة، حاجز ضد تقبل المعلومة. كلمة رب كلمة عادية جدا، شرعا يجوز أن تقال على من هو مسؤول عن شيء. فالأب في البيت اسمه الرب، رب البيت. حتى في بيت شعر: إذا كان رب البيت بالدف ضارب فشيمة أهل البيت الرقص. واللي ماسك الدولة ومسؤول عنها اسمه رب الدولة، رب الأسرة، رب الدولة، رب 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 عادي يعني. حتى في القرآن لما سيدنا يوسف عليه السلام كان بيتكلم على الحاكم، قام قايل: اذكرني عند ربك، يقصد بها عزيز مصر، فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. رب هنا يعني هو رب هذا الشخص اللي هو الحاكم أو عزيز مصر في التوقيت ده. فإحنا اختبارنا هنا اختبار ربوبية مصغر على قدك. يعني اختبار ربوبية يعني الله سبحانه وتعالى رحيم، دي من صفاته، فأنت مطالب تبقى رحيم، ده اختبارك. كل ما جبت أعلى درجات الرحمة أنت بتنجح في الاختبار في الجزئية بتاعت الرحمة. الله سبحانه وتعالى غفور، فكل ما بتجيب أعلى درجات المغفرة أنت الآن نجحت في الاختبار في الحتة دي. الله سبحانه وتعالى يعني يحكم بالحق، الحق. الله سبحانه وتعالى البارئ، بيساعد الناس على الشفاء والإبراء. أسماء لله سبحانه وتعالى مهم جدا تكون متبنيها. وده المعنى العميق للأمر القرآني: كونوا ربانيين. كونوا ربانيين باللي انتوا بتتعلموه من الكتاب واللي انتوا بتعرفوه. عشان كده لو بصيت في حياتك هتلاقي كل إنسان شفته قدامك في الحياة بياخد كل اللي هو عايزه، هتلاقيه ناجح في صفة من هذه الصفات بقوة، والبشر بيستفيد منه في هذه الصفة. الله رزاق تبقى انت رزاق. يعني هتلاقي معظم الناس مثلا اللي فاتحين بيوت ناس كتير كرجال أعمال، ممكن الله سبحانه وتعالى يتغاضى عن ذنوبهم. وانا عملت حلقة قبل كده على الفرق بين الذنوب والسيئات. يتغاضى عن الذنوب اللي هو بيعملها، نظير انه بيعمل حسنات كتير في رزق آلاف أو مئات الآلاف من العباد. فاتح بيوت ناس كتير، لأن الذنب بينك وبين الله، الحسنة أو السيئة بينك وبين العباد، ودي زي ما قلنا لا تغفر إلا لما الشخص الآخر هو اللي يسامحك، لأن دي حقوق العباد. وبالتالي ده هيفسر لك بقى ليه بعض الحاجات في الأرض ممكن تبقى أنت شايفه من وجهة نظرك الفاسق الزنديق الداعر الكذا، عشان شفته في ديسكو ولا شفته بيعمل علاقة مع واحدة أو بيشرب خمرة. ده شيء، الخمرة والسكر محرم والزنا محرم، صح. ولكن عند ربنا لما يكون فاتح
بيوت كتير وبيعمل خير كتير وبينفق في الرزق، فدي بتشيل دي. فقد يأتي بعض الألم أو بعض المشاكل أو بعض الأمراض في الجزئية دي، ولكن في الجزئية التانية تلاقي عنده وفرة في الرزق، وفرة في المال، وفرة في الفرص. هي نسب ومعادلات، والله سبحانه وتعالى هو اللي بيحكم، وهو الذي يقدر الحساب بين البشر وبعضهم. مفيش مخلوق له دخل في الحتة دي. انتبه بقى، عارف لما واحد يكون حاكم ويسافر مثلا بره الدولة ويعين خليفة، الخليفة ده يخلف هذا الحاكم في الدولة. الخليفة ده بيكون معاه حاجتين في الغالب، ممكن يبقوا كذا حاجة بس أنا هتكلم عن حاجتين رئيسيتين. أول حاجة معاه أدوات هيستخدمها في الاستخلاف في الخلافة بتاعته. رقم 2 عنده صلاحيات، صلاحيات زائد أدوات هيستخدمها. وبالتالي أنا الصلاحيات بتاعتي إيه في الأرض؟ لأن أنا خليفة، أنا خليفة في الأرض، فالصلاحيات هي عبارة عن إيه؟ وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. دي الصلاحيات، صلاحيات مفتوحة ما بين السماوات والأرض. اعمل اللي انت عايزه. بهذه الصلاحيات ناس ضربوا في الأرض وطلعوا ألماس وياقوت ومرجان في البحار، وطلعوا بترول، وطلعوا حاجات كتير، وفي الفضاء والكواكب والنجوم بهذه الصلاحيات. وعملنا صواريخ وطيارات وكل هذه الأجهزة، الكاميرا اللي بتشوفوني منها الآن، والمايك اللي بنسجل فيه، والإنترنت اللي انت قاعد في بيتك بتتفرج عليا فيه في كل بقاع الأرض، ده كله من صلاحيات استخلافنا في الأرض. طب ايه الأدوات؟ الأدوات بقى هي الأمانة اللي ربنا اداها لنا، وهذه الأمانة هي أسماء الله الحسنى. أيوة، أمانة ربنا اداها لك عشان تستثمرها في الأرض، وانت المخلوق الوحيد اللي ادالك كل الأسماء. يمكن دي أول مرة أتكلم فيها على الملأ، بتكلم فيها من كورس اختراق المجال الطاقي من 2012 تقريبا، بس هقول بعض الحاجات المهمة قوي اللي هتفيدك في حياتك في الجزئية دي. لو قلنا مثلا مثال زي الديناصور، الديناصور هو تجسد مثلا اسم الله العظيم بصورة كبيرة قوي، اسم الله الكبير معايا، فهو تجسد مجموعة أسماء، ولكن في أسماء كتير ممكن تكون مش موجودة فيه. خلاص، مثلا النملة هتلاقي فيها تجسد اسم معين، الأخطبوط هتلاقي فيه تجسد اسم معين. يعني الأخطبوط مثلا تجسد اسم الله المصور فيه. الأخطبوط بيغير صورة جسمه بشكل يتناسب مع المكان اللي هو واقف فيه أو الحجر اللي واقف فيه، فاسم المصور متجسد بصورة أكبر في الأخطبوط. خلي بالك بقى، كل هذه المخلوقات اللي ربنا خلقها فعل فيها أسماء أكبر عشان أنت كبشر وأنت بتتدبر في الكون تستطيع معرفة لما الاسم يكون حاضر أكتر ممكن يعمل إيه، وبالتالي تستطيع الاستفادة من هذه الأسماء في كل حياتك كما تشاء. البرص أو السلمندر مثلا، السحلية أو السلمندر، السحلية لو قطعت ديلها بيطلع تاني. إيه ده؟ يعني برضو اسم الله المصور عالي شوية عندها، اسم الله الخالق عالي شوية عندها، اسم الله البارئ عالي شوية عندها. لو البشر عرفوا المعلومة دي ودوروا وراء هذه المخلوقات سيستطيعوا تفعيل اسم الله الخالق أكتر، واسم الله البارئ أكتر، واسم الله المصور أكتر، وهيقدروا يخلوا أعضائنا تنمو تاني زي ما هي موجودة أصلا، ولكن بنسبة ضئيلة في الأظافر وفي الشعر وفي بعض الأعضاء البسيطة. الضافر لما تقطعه بيطول تاني، الشعر لما تقطعه بيطول تاني. فالاسم عندنا موجود، ولكن بنسبة محتاجة تزداد عشان تستطيع انك تطلع منها الكنوز والإبداعات في الأرض. ولكن ناس كتير مش منتبهين لهذه الجزئية. عشان كده مهم تتدبر في كل مخلوقات الله لاكتشاف هذا الاسم وظهوره وتجليه في الأرض عشان تقدر تستفيد منه في حياتك. النقطة المهمة بقى إن كل إنسان بيستفيد من اسم معين ويفعله في حياته هو فعل الاستخلاف صح، وقدر يوصل الأمانة في هذا الاسم بصورة صحيحة.
ساعتها انتبه، حق على الله سبحانه وتعالى أن يرزقه ويشهره، يتشهر ويرزق. ودي حتة مهمة قوي لازم تنتبه ليها. لو اديت لكم مثال، مثلا طبعا اسم الله الرحيم مش معناها زي ما احنا فاهمين في الموروث الحنين بقى او الهادي، لا، اسم الله الرحيم معناها من الرحمة. عارفين الرحم اللي بيصل ما بين الام وابنها في بطنه الام وابنها في بطنها في الرحم، والحبل السري ده هو حلقة الوصل ما بين الأم وابنها، فده اسمه الرحم. عشان كده منها صلة الرحم. فالرحيم هو من يتصل بعباده سبحانه وتعالى. عشان كده الرحيم نقدر نسميه بالمعنى المجازي الحالي دلوقتي المتصل أو communication، يعني الاتصال. لو احنا النهاردة شفنا أكبر إنسان في الأرض عمل حالة اتصال، يعني فعل اسم الله الرحيم بين البشر وبعضهم، هتلاقيه استخدم وسيلة تواصل اسمها فيسبوك. فهو أكبر، حتى وإن لم يدري، حتى ولو ما كانش واعي، هو أكبر إنسان النهاردة أنفق هذه الأمانة، الخبرة اللي عنده، وعمل حالة من الاتصال والتواصل بين البشر. فهو أكبر إنسان في الأرض فعل اسم الله الرحيم. يبقى حق على ربنا بكل إنسان استفاد يكون عنده فلوس وعنده شهرة. وركز كويس قوي، لأن كل إنسان فينا زي ما عندنا بصمات في الإيد، زي ما عندنا بصمة صوت، زي ما حاجات كتير جدا فيها بصمات مفيش حد في الأرض عنده نفس البصمة اللي عندك، زي بصمة العين، زي DNA، زي حاجات كتير. فأنت تختار أي اسم من أسماء الله كما تشاء، في الغالب هيكون بيشبعك وبيمتعك وتنفق على عباد الله هذا الاسم. ده اللي بنسميه في علم النفس الشغف أو الرسالة. بتبقى حتة بتاعتك أنت، وهو ده عمق استخلافك في الأرض. هو ده اللي أنت لما تكون بتعمله بتحس أنك في أكبر شحنة طاقة في الكون، بتبقى شغوف مستمتع متحفز، ممكن تعملها حتى ولو مجانا. هتلاقي عندك طاقة لا تنضب، وممكن تبقى سهران مستمتع وانت بتعملها. ده عمق معنى الاستخلاف، انك تبحث في هذه الاسماء لترى ايه الاسم اللي انت هتشتغل عشان تنفق على اخوتك وزملائك في الاختبار هذا الاسم. كل ما عدد الناس في الارض استفادوا من هذا الاسم، كل ما كان عائد عليك برزق ووفرة وشهرة ومعرفة إلى آخره، ومعلومات كمان. وبالتالي بسرعة كده نحن مستخلفين على هذه الأسماء، افعل بها كما تشاء. اللي بيحصل بقى إن الشيطان بيجي بسرعة في الحتة دي، ويجعلك تفعل هذه الأسماء في كل ما يضر. يعني الإنسان اللي بيخطط وبيفكر وبيبدع، ممكن يخليه يستخدم إبداعه وتخطيطه وابتكاره على إنه يدمر أخوه الإنسان أو يفضح أخوه الإنسان. زي ما اتفقنا بقى، قلنا في الحلقة الأولى إن الشيطان بيلعب على التعرية عشان يخليك تتذوق من طعم فضح فلان مثلا، اللي هي الذنب الأول من ذنوب البشرية، أو يخليك تبقى بتضره أو تنتقم أو إلى آخره. وخلي بالكم، أنا قلت حتة مهمة قوي، إن الاختبار اختبار ربوبية. الرب هو المسؤول عن دايما الرزق وعن الحماية وعن الأمان. الإله مسؤول عن الحساب ووضع القوانين والقضاء بين العباد وبعضهم. الشيطان بدل ما يخليك تعمل اختبار الربوبية، انك تكون بتنشر وتنفق في الأرض من الإمكانيات والنعم اللي ربنا مديها لك، بيخليك عشان الإيجو، عشان الكبر، عشان التعالي، تلعب في اختبار الألوهية، تبقى بسلامتك إله. تقعد بقى تقيم فلان وتحكم على فلان، تفضح فلان، تحاسب فلان. فبيخليك تلعب في ملعب مش بتاعك خالص، تتألى على الله عشان تشبع الإيجو. وبالتالي زي ما ربنا مثلا أمرنا، أنا النهاردة لقيت إنسان بيعمل حاجة غلط، ربنا أمرنا بالستر، ربنا أمرنا ناخد الإيجابي ونسيب السلبي. الذين يستمعون القول، أي قول، فيتبعون أحسنه. يوم جاي الشيطان قالب الآية، يخليك عشان تتألى
وبدل ما تلعب في ملعب اختبار الربوبية تبقى في اختبار الألوهية كأنك إله. فتقعد تراقب الأشخاص، تستمع للقول فتتبع أسوأه وتاخده وتحكم عليه، وتبدأ تنشر العداوة والبغضاء. تخلي مثلا مجموعة من الناس بيحبوا فلان، تقوم انت طالع مطلع بعض الأخطاء ومشوه الصورة ومحبش الموضوع، فتجعل هؤلاء الأشخاص يبغضوا فلان ويكرهوا فلان، لأن من سمات الشيطان إنه بينزع العداوة والبغضاء. عشان كده بص دايما كده للي بتتابعهم، لو لقيته ماسك شخص وبيحاول يجعلك تبغضه، اعرف إنه أحد أعوان الشياطين. اللي بيتبع الله بيتكلم في معلومات بدون ذكر أشخاص نهائي، بدون حتى تلميح. لكن اللي بيلعب في ملعب الألوهية ده وعايز يعمل فيها إله، دايما يحب يبين إن أنا اللي مطلع أخطاء الآخر، عشان يحسسك إن أنا الفاهم، أنا اللي عارف الأخطاء. بص، ده أنا طلعت خطأ أنت مش واخد بالك منه. فبيقعد يحاسب، مع إن في القرآن ما عليك من حسابهم من شيء. وبيقعد يحكم، مع إن في القرآن إن الحكم إلا لله، وقلتها لكم كتير كذا مرة. فدي اللعبة اللي بيلعبها الشيطان عشان يخرجك بره إطار الاستخلاف نهائي، وتفضل تلف طول حياتك وتأكل من شجرة الزقوم وانت مش واخد بالك ولا منتبه لأنها شجرة طعمها حلو على فكرة. الناس بقى ايوه يا عم اديله، وبقى في مصطلح النهارده انا بقول لك اهو، اول ما تسمعه اعرف ان الشيطان موجود. يقول لك ده انت قصفت الجبهه، قصفت جبهه ايه وكلام فاضي ايه. الشيطان بيحب الناس تتعالى على بعضها. اللي بيعبد ربنا صح لما يلاقي انسان بيخطئ بيكلمه في السر، حبيبي في خطأ، انت عملت كذا كذا كذا، انا ناصح اليك امين، انا استر عليك، انتبه. لكن الإنسان اللي بيلعب ده اللي بيلعب في ملعب الربوبية أو في اختبار الربوبية ويستفيد صح. اللي بيلعب في الاختبار التاني اللي فيه إيجو بيبدأ يطلع يفضح وما يصدق يمسك خطأ أو يمسك حاجة ينفع تتفسر خطأ، أو يستغل الوعي المتدني عشان يمسك كلمة وينشرها سلبا. ربنا يكون في عونه. ده هو اللي فعلا بيجد الجحيم في الأرض وهو مش واخد باله. يبقى الأمانة اللي معاك اللي ربنا علمها لنا كلنا، وعلم آدم الأسماء كلها. الأسماء كلها يعني مش بالمعنى للأسف اللي أخدوه، أنا بعتبره مع احترامي لكل اللي قاله، ولكن شايفهم سطحوا الموضوع قوي، إنه بقى عارف أسماء الأشياء وأسماء الشجر وأسماء الحيوانات. وعلم آدم الأسماء كلها. كل الأسماء بقت معاك من أسماء الله سبحانه وتعالى، ودي أعظم أمانة معاك. أنت مطالب تنزل الأرض وريني كل الأسماء معاك هتعمل بيها إيه. عشان كده ربنا سبحانه وتعالى شرع بعض النسك وبعض الشرائع اللي تخليك تتصل بيه أكتر، علشان هذه الأسماء جوه تشحن فتظهر داخلك. فشرع الصلاة، شرع الصيام، الصدقات، الحج، العمرة، كل دي عبارة عن منشطات للأسماء داخلك عشان تطلع تستخدمها في الأرض. يوم إيه اللي يحصل بقى؟ يبدأ الشيطان يلعب لحصر هذه التشريعات والنسك في شكل ظاهري ملوش أي علاقة بالشحن، ويخليك تهتم بالشكل والمنظر الخارجي فقط، بحيث يفقدها من معناها، وبالتالي تبقى أنت أصلا ما عملتش الهدف الرئيسي اللي هي جاية اللي تم تشريعها بسببه. حتة كمان مهمة، يعني مثلا من اسم الله العفو، وفي اسم الله الغفور، اسم الله الرؤوف، دي 3 أسماء. هتلاقي اللي بيعمل العفو ربنا سماه أقرب للتقوى، لأنه أوتوماتيك بيقرب من ربنا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. شوف، إذن هو نجح في الاسم ده. هتلاقي بقى عارف يعني إيه يجعل له مخرجا؟ يعني أي مشكلة أنت فيها يطلع لك مخرج. أي مشكلة، سواء نفسية، سواء مرضية جسدية، حاجة في الأعضاء، سواء مادية، سواء في المجتمع، في بلدك، في عيلتك. ده معناه ان لو انت لسه في مشكلة بقالك فترة، يبقى انت حتى ما قربتش من الحتة دي. ما قربتش ليه؟ عشان هتلاقي الشيطان واتباعه من البشر دايما بيفكروك، وهتلاقيهم بيرفعوا شعار لن ننسى. دايما يفكر فين العفو يا راجل، ده اللي بيتبع الشيطان. لن ننسى، عايز افضل فاكر، عايز افضل فاكر، ويضخموها وساعات يقدموها بشكل الدين. لن ننسى.
ويبدأ ينشر الأشياء السيئة والأشياء الفضايح والمشاكل لن ننسى، وبيعتبر نفسه بيعبد ربنا. فتلاقي بعض الناس اللي بيطبقوا منهج الربوبية عشان يكون صح، كونوا ربانيين، خلاص أنا حتى لو حد أخطأ في حقي، حتى لو حد عمل لي كذا، أنا متسامح لأن ربي هو اللي بيغفر. تلاقيه بيرتقي وبيعيش الجنة. تلاقيه بقى اللي قاعد بيقف للناس على الوحدة، وتلاقيه بقى له 5 6 10 سنين حاطط حكم سلبي على شخص معين مثلا، ودايما ينتقد. يا عم طب اعفو، طب حتى طبق امر ربنا العفو، ده انت ما تعرفش حاجة خالص عن العفو او المغفرة. وتلاقيه بيتكلم باسم الدين، والشكل الظاهري قد كده، وممكن تبقى لحيته قد كده، وطالع بيسخر وبيعمل ما يسماه الله في القرآن المنكر. المنكر، عارف، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. ومن أشد أنواع المنكر فضح الناس أو الغيبة والنميمة. وتلاقيه اللحية قد كده، أو الشكل بتاعه قد كده، أو عامل شكل دي، أو بيتكلم بألفاظ القرآن وعمال يهاجم الناس. عارفين والله أمرنا بها زي ما قلت لكم الحلقة اللي فاتت، وفاكر نفسه بيعمل كده. فانتبه، لأن الحاجات دي كلها بتخرجك بره الاختبار الرئيسي اللي هي الأمانة اللي معاك، اللي ربنا استخلفك عليها. بقى ربنا مستخلفك على قوة، اسم الله القوي، قوة عضلاتك، على بصر، اسم الله البصير، على سمع، اسم الله السميع. تستخدم السمع، تستخدم البصر، تستخدم القوة في نشر العداوة والبغضاء. فانت الآن بتسقط في الاختبار وبتدمر الدنيا وانت مش واخد بالك. والواعي تلاقيه مستحيل يقرب من كده، لأنه عارف إن في نعيم مستنيه وبيعيشه. واللي بيعمل كده بيستحق الخروج من الجنة فورا. هتلاقيه بيعاني، بصوا في حياته كده على اللي بيعمل كده، هتلاقيه بيعاني وعنده مشاكل، وهتلاقيه مش مصدق ان في الارض جنه. فتلاقيه بيهاجم ويقول لك لا، جنه مين؟ الجنه في الاخره، ويسخر من اللي بيتكلموا، لان هو عمره ما داها، ما يعرفهاش اصلا، وبالتالي بيتكلم بصوره سلبيه. فخلي بالك وانتبه من الجزئيه دي. وانا قصدت لان هي المشكله. عارفين ربنا قال في القران ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر. فدايما المتصل بالله سبحانه وتعالى، مش اللي بيقعد يؤدي حركات، المتصل بجد، اللي صلى بجد واتصل بالله بجد، بتلاقي سلوكياته فيها رفعة. لا يمكن يعمل شيء منكر، لا يمكن يعمل فحشاء والغيبة والنميمة والحاجات اللي تطلع دي. طبعا فاحشة وفحشاء زي ما قلنا قبل كده. الفاحشة هو السلوك المادي اللي بيحصل فيه تعارية أو تعري أو زنا أو الكلام ده. والفحشاء السلوك اللفظي القوي اللي فيه فحش، اللي ممكن أعري. يعني أنا لما أطلع أعري بني آدم بلساني، ده اسمها فحشاء، استخدمت فيها التعري، عريت ستر بني آدم ربنا ستر عليه. فالصلاة الحقيقية تخليك مستحيل تعمل كده، ولو عملت كده بسرعة تندم وتستغفر، ومش ممكن. وتخليك لو حد بيهاجمك وبيقول عليك كلام سلبي وانت يعني دايما كده تلاقي ربنا راح مديلك اختبار، يديلك سلاح انت ممكن تطلع تنسفه، تطلع تقول خبر ولا حاجة عندك دليل تخليه يعني متعري قدام كل الناس، وتقوم انت قايل يا رب طب انا ممكن اطلع عريه، بس انا مستحيل، انا اتصالي بيك يخليني مستحيل انزل لهذا المستوى واتبع الشيطان في التعرية. فتحس انك بترتقي اكتر. فالصلاة الحقيقية تنهى عن هذا الفحشاء وهذه المنكر. اللي بيبعد عن الحالة دي بقى ومركز مع الناس على الشكليات وقاعد ينتقد وقاعد كذا، بيعمل ايه بقى؟ وركز في الجزئية الخطيرة دي. بدل ما يتعاون على البر والتقوى، ومن العفو والتقوى، بدل ما يقول للناس يا جماعة سامحوا، بدل ما يقول للناس استروا بلاش تفضحوا البشر، بيتعاون على الإثم والعدوان وهو مش واخد باله. تلاقي مثلا 2 3 قاعدين وعمالين يجيبوا في سيرة فلان ويسخروا ويضحكوا ويعملوا، ده بيتعاون على الإثم والعدوان وهو مش واخد باله، وبيبعد عن الطريق اللي ربنا سلكه. ليه؟ لأن بدل ما يكون مركز على اختبار الربوبية، إن أنا أسامح الناس وأبقى أكبر قدر من أسماء الله متجسدة فيا، الناس تشوفني تبدأ تعرف الله إذا كان لما يكون بشر كده هم خالق البشر عامل إزاي، فترتقي وترتقي. لا، تلاقيه مركز على الحساب وعلى الانتقاد وهو مش واخد باله. فانتبهوا، وانا ركزت هنا كويس قوي وقصدت اتقل واشد في الحته دي، لاني بشوف الان نماذج اصبحت بتطلع في الاعلام في مختلف القنوات ومختلف وسائل السوشيال ميديا باسم الدين، والله امرنا بها معايا، بيعملوا فحشاء ومنكر وبيشتغلوا في الاحكام على البشر، والبشر ماشيين وراهم وهم مش واخدين بالهم ان انتوا الان بتعملوا اللي بيخليكوا عايشين الجحيم. فشيء طبيعي
لو انت بتعمل كده لما تسمع حد بيتكلم عن النعيم تبقى مش داخله دماغك، مش عارف تصدقها، لانك بتعمل ما يجعلك لا تستحقها. الجزئيه المهمه التانية، قلنا احنا في الارض بنعمل ايه؟ معانا الامانه اتكلمنا عنها، مستخلف عليها. هتكلم في حته مهمه قوي وهي العباده. يعني ايه العباده بقى؟ انا اتكلمت عن العباده مره في حلقات سميها باساميها، ولكن يمكن دي اول مره اقول المعلومه دي. حلقات سميها باساميها للاسف انا وانا بسجلها وبحضرها كنت عامل حسابي انها تبقى نص ساعه فاكتر، فمعظم الحلقات تم تسجيلها تقريبا 35 دقيقه، 37 دقيقه، حاجه زي كده. ولكني فوجئت انها لما عرضت تم قصقصة 10 دقايق تقريبا من كل حلقة. في حلقات تم قص اكتر منها، فالحلقة اتعرضت 22 24 25، ففي يجي 10 دقايق تقريبا من كل حلقة اتقص. وطبعا انا معترف يعني مقدر ظروف القناة، والمخرج كان مضغوط وكان في ليميت معين للوقت. فاللي حصل ده قص حاجات كتير انا كنت شايفها اساسيه. انا كنت يعني كان لو كان يبقى افضل بكتير لو كان بس تشاور معايا المونتير او المخرج هنقص ايه. كان في حاجات ممكن تتقص في التوضيحات مش في الاساسيات. فلما تقص حاجات من الاساسيات، انا بقول لكم اهو برنامج سميها باساميها، رغم ان انا عارف انه فاد ناس كتير جدا، ولكنه طلع مش متوازن، في حاجه ناقصه، في خلل. هتلاقي نفسك لو شفته انت حاسس ان في حاجه ناقصه، في حاجه مش مظبوطه. فللاسف يعني هو طلع ب 60 او 70% مما اريد. فانا باذن الرحمن اوعدكم ان انا المواضيع تاني هعيدها تاني باذن الله، هعيد تسجيلها بصوره منظمه. امتى لسه مش عارف، انا ناويها ان شاء الله. هتتعاد الحلقات بصوره منمقه، بصوره اكثر وضوحا. الشرح شامل عشان ما يعملش اللخبطه اللي حصلت لبعض الناس، لان تم قصقصه حاجات منها. من ضمن الحاجات اللي اتقصت في الحلقه بتاعت العباده لما كنت بتكلم عن معنى العباده، ودي انا قاصد انك تفهمها قوي عشان ما تلخبطلكش الدنيا. ليه؟ فاكرين لما قلت لكم في اول الحلقات ان انا ببقى مركز قوي ان انا ابين لك الحاجات من الاول، عشان لو انت النضارة عندك ملخبطة من الاول هتبقى ماشي ممكن تضل عن الطريق وانت مش واخد بالك. فانا تعمدت اجيب من الاول من ايام ادم، لانك لو عندك معلومة مثلا ان احنا ادم غلط فاحنا نزلنا بسببه، دي لوحدها ممكن تلخبط وعيك بعدين فيما بعد في حاجات اكبر. عندك معلومة تانية ان ربنا استغفر الله العظيم يا رب يعني بيحط الامر وبعد كده بيعكسه، وبيحط الامر وبعد كده بيعكسه، فمرة خلى الاخ يتجوز اخته بعد كده خلاهم ما يتجوزوش، ده بيلخبط لك الدنيا. لان ربنا قال ما يبدل القول لدي. فانت عندك آية بتقول لك ما يبدل القول لدي، والموروث بيقول لك ربنا بيغير كلامه كل شوية بحسب الأزمنة، فبيعمل لك لخبطة في مخك. وده في علم النفس خطر جدا لأنه بيشوش معنى الإله جواك. عارفين اللي بيسمعوا بعض الحلقات اللي ممكن تكون صادمة شوية، أو بعض الآراء لبعض الناس الملحدين فيترج من جوه ويتخض ومش عارف يمسك، ده عشان من جوه في حاجات أسس باني عليها البيت هشة زي المعلومات دي. فعشان كده قصدت أجيب من الأول. اللي هيتابع بإذن الله برنامج ملفات من الأول دلوقتي زي ما قلنا من أول حلقات ويمشي معايا خطوة خطوة، يمكن الحلقات الجاية خلاص هدخل بقى في الكتب السماوية وهعمق أكتر، هيبقى مبني باني وعيه مع الإله وعن الكون من أساس صلب لا يمكن حد يهزه، ولا يمكن تحس لحظة انك اترجيت وشكيت واترعبت او خفت زي ما بعض المعلومات اللي بتسمعها بتعمل لبعض الناس. فمهم جدا اكد على الحتة دي، ان معنى العبادة مش زي ما انت فاهم بقى العبادة هي الصلاة والصوم والزكاة والحج والعمرة. لا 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 لا، مش كده خالص. معنى العبادة اعمق واخطر من كده. ودي وركز معايا في الجزئية دي، الصلاة والصوم والزكاة والحج والعمرة هي نسك معينة للعبادة. يعني أنا دايما أدي مثال للشباب في الكورسات، بقول لهم اللي بيقول إن الصلاة والصوم والزكاة والحج والعمرة هي العبادة، كأنه بالظبط بيقول إن شركة الموبايلات صنعت الموبايل عشان حضرتك تحطه في الشاحن، أو إن شركة السيارات صنعت السيارة عشان تعبيها بنزين. إيه ده؟ هو لازم السيارة تحط فيها بنزين وإلا مش هتمشي، بس هي مش مصنوعة عشان تحط فيها بنزين. الموبايل انت لازم تشحنه، بس الشركة بسلامتها مش خلقته ولا صنعته عشان حضرتك تشحنه.
كذلك انت لازم تصلي وتحج وتصوم، بس انت مش مخلوق عشان دي. لا، انت مخلوق حاجة اعظم 1000 مليون مرة، وده البنزين اللي بيساعدك تعمل كده، اللي بيساعدك تشحن. فهمت الخطورة فين؟ عشان كده ركز معايا. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. في موروثنا القديم للأسف فسروا المعنى على الدنيا بس. يعني لو شدنا خط كده طويل كده، حجم الدنيا قد ايه وحجم الآخرة في الخط ده؟ الدنيا هتلاقيها نقطة، والآخرة هي الأكبر. فوما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون تنطبق على الاتنين، على هنا وعلى هنا. فالعبادة هنكون بنعملها هناك برضو وبنعملها هنا. فهمت أقصد إيه؟ وبالتالي مهم تكون فاهم المعنى كده. الجزئية التانية إن في أمر تاني في القرآن بيقول لك، أو نهي يعني على لسان تقريبا بسم الله الرحمن الرحيم، الحكيم، هرب الاسم من دماغي، لقمان تقريبا. يا بني لا تعبد الشيطان، او يا ابت لا تعبد الشيطان. الايه هربت من دماغي معلش. المهم لا تعبد الشيطان، عشان بس ما اكونش لخبطت. طبعا لما يكون الانسان بيقول من الذاكره شيء طبيعي يحصل له بعض اللخبطه، عشان بس ما حدش يمسك اللي بيمسكوا الحاجات اللي من الذاكره دي، ما شاء الله عليهم. فلا تعبد الشيطان، اهو في لفظ اهو جه ان انا اعبد الشيطان. فلازم معنى العباده هنا يبقى نفس معنى العباده هنا، وبالتالي انا هفهم انا بعمل ايه. فانا في الشيطان ما بكونش بصلي ولا بعمل له عمره ولا بحج ولا بصوم. في معنى العباده يمشي هنا ويمشي هنا. عشان كده من وجهة نظري انا فسرت معنى العباده انها استمداد للمعلومات، استمداد المعلومات وتطبيقها بدون تبين. ده معنى العباده من وجهة نظري حرفيا. العباده انك تستمد المعلومه ثم تطبقها بلا تبين. وبالتالي مع الله تستمد الأمر وتطبقه حتى لو مش فاهم، هو اللي قال لي خلاص، بعدين العلم ممكن يكتشف أو ممكن يفهمني. ده معنى العبادة. ففي ناس بقى مع الشيطان يقول له افضح فلان، يقوم منفذ الأمر من غير ما يفكر. هو كده بيعبد الشيطان. وتيجي تسأله لا أنا هدفي ما الشيطان بيزين بقى، أنا بنصر الإسلام، أنا بنصر الدين، أنا بحمي العقيدة، أنا بحمي الكذا. عشان كده بقول للناس في خدعة بتحصل. الله سبحانه وتعالى أرسل لنا الدين لحمايتنا، وأرسل لنا الدين لحفظنا. فأوهم الشيطان بعض الناس إن الدين ده ضعيف، فأنت بقى اللي تحميه. حلو كده؟ فبقى مكرس حياته هو بسلامته اللي هيحمي الدين. بالمناسبة نفسيا أي إنسان تسمعه بيقول أنا بحمي الدين وبحمي العقيدة، اعرف إن عقله شايف العقيدة هشة وشايف الدين هش، وإن ربنا استغفر العظيم يا رب يعني جوه مش لم يقدر الله حق قدره، فهو بقى بسلامته اللي هيحمي العقيدة أو بيحمي الدين. بص بقى في أفعاله هتلاقي الشيطان بيخليه بيعمل كل نواهي الدين بحجة حماية الدين. هتلاقيه بيعمل الغيبة، وهتلاقيه بيعمل النميمة، وهتلاقيه بيعمل الفضح، وهتلاقيه بيعمل السخرية، وهتلاقيه بيضحك على الناس اللي هي سلوكيات المجرمين معايا، يضحك عليهم. وهتلاقيه بيتهم الناس بالضلال، إذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون، ماشي، وما أرسلوا عليهم حافظين، بيتهمهم بالضلال. وهتلاقيه بيحكم على البشر. هتلاقيه بيعمل كل نواهي الدين، والشيطان مزين له كده إنه بيحمي الدين، بيحمي العقيدة. فانتبهوا من الخدعة النفسية الخطيرة دي. وطبعا بيكون واخد مظهر الدين كويس قوي عشان يخدع الناس وهم مش منتبهين للأسف الخدعة اللي بيعملها الشيطان اللفة دي. فركز معايا كويس قوي. العبادة هكررها تاني هي استمداد المعلومات وتطبيقها بدون ما تكون فاهمها أو حتى تفكر فيها. حلو. فتلاقي بعض الناس مثلا لما يتنرفز من فلان أو يغضب، اللي بيعبد ربنا أنا بغضب، بعبد ربنا هعمل إيه؟ والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. يلا الله يسامحك. ده اسمه بيعبد الله سبحانه وتعالى. اللي بيعبد الشيطان لا، ازاي اسامحه واطلع عبيط واطلع اهبل؟ مين قال كده؟ لازم اعلمه الادب، لازم الاول اضربه وابقى قوي واعفو عند المقدرة. طب حتة عند المقدرة جت منين؟ انتوا عارفين ان من كتر التلوث اللي حصل في عقول بعض الناس بقوا فاكرين ان الآية القرآنية بتقول العفو عند المقدرة. حتة عند المقدرة ما اعرفش مين اللي حطها اصلا،
مفيش حاجة اسمها ده المقدرة هو العفو أساسا. ده بالعكس، اللي عنده إيجو وكبر يقولك لازم الأول أثبت لك إني قادر وبعدين أعفو. اللي بيعبد الله حتى لو ضعيف بيعفو، حتى لو اللي هيشوفه ضعيف بيعفو، لأنه بيعبد الله. يوم ربنا نطلع له مخرج. فهمت قصدي؟ فالعبادة بقى اللي ربنا أمرنا بيها هو إنك تكون بتستمد باتصالك بالله سبحانه وتعالى كل طاقتك ووعيك عن أسمائه وعن الصفات اللي موجودة من كتابه عشان تعرف تطبقها صح. خلي بالك بقى، المعنى الأخطر والأعمق إنك بتستمد الصفة أو الاسم من الله، مش من المادة، مش من الأرض. ركز في المعلومة الدقيقة اللي هقولها دلوقتي. أنت بتروح تلعب جيم لأنك قوي من الله، مش رايح تلعب جيم عشان تبقى قوي. كده انت استمديت الاسم من الجيم. فهمت اقصد ايه؟ ركز معايا كويس قوي تاني. لو انا واعي ان الله سبحانه وتعالى علمني الاسماء، علم معناها برمج بالمعنى الحالي، برمجك بالاسماء كلها، حلو كده؟ علمني الاسماء كلها، فهو مودع جوايا قوة. فانا بروح الجيم، انتبه، انفق هذه القوة عشان ربنا يدي لي اضعافها. مش انا مطالب بالحفاظ على الجسد، ان لبدنك او لبدنك عليك حق، فانا الان رايح انفق قوة في سبيل الله، ما سبيل ان الجسد يكون في كامل الصحة وفي كامل العافية واحسن اليه. فانا كل ما انفقت 10 مرات قوة في الجيم، اللي بيحصل ايه؟ يقوم ربنا يديني مزيد من القوة بدل اللي انا انفقته. هنا بتزيد قوتي. يعني لو انت بس رايح الجيم وواعي المعلومة دي، هتشوف عضلاتك بتستفيد اعلى من اللي رايح الجيم عشان يبقى قوي. هي بس وعي. عشان كده بنقول الطاقة حيث التركيز. اي حد هتلاقيه بيتكلم في الطاقة هتلاقيه بيقولك الطاقة حيث التركيز. انت وعيك مركز على ايه، مش جسمك بيعمل ايه. اللي هي قيلت زمان النية، نيتك ايه؟ النية هو وعيك، انت بتعمل ايه، بتفكر في ايه. وبالتالي انا النهاردة لما بكون مثلا رايح، وركز معايا، اشتغل، فانا واعي ان ربنا غني فمديلي غنى، فلأني غني وعندي الكثير من الأفكار، سأنفق من هذا الغنى اللي عندي في شكل أفكار وهحولها لفلوس، لأني أصلا غني. الناس اللي عايشين فقر بقى عايشين إزاي؟ هو رايح يعمل بيزنس عشان يبقى غني، هو مش واخد باله، هو قلب الآية، ودول اللي بيعانوا في الأرض. تخيل بقى لما تكون واعي ان انت اله الكون مديلك كل الاسماء اللي تقدر تحولها. ده اللي بنتكلم فيه في الكورسات في موضوع التجلي، انك تتجلى هذه الاسماء اللي عندك في شكل مادي. تجلي اسم الله البارئ في شكل جسم صحي، معايا اسم الله المصور واسم الله القيوم في شكل جسم في احسن تقويم. يعني اللي عنده مرض اسم الله القيوم عنده فيه خلل، وبالتالي اسم الله البارئ فيه خلل. فانت تبحث عن هذه الاشياء، معناها انك بتعمل حاجات خلخلت هذه الاسماء جواك. تخيل بقى في الارض لما تكون فاهم والناس كلهم فاهمين عظم هذا الاستخلاف وهذه الامانه، ممكن تعمل في الارض ايه؟ ممكن تنطلق في حياتك عامل ازاي؟ انك تبقى واعي بس ان انا لاني غني، فانا رايح وانا بصلي النهارده لربنا سبحانه وتعالى، بصلي عشان اشحن من الله مزيد من الغنى، مزيد من اسم الله الرازق. وبعد كده اقوم احاول افكر ازاي انفق هذا الرزق وهذا الغنى في افكار واشياء واعمال احولها المادة، لان هي اصلا موجودة جوايا، مشحونة جوايا من الله من الاصل. لما تعمل كده هتتقلب حياتك جنة، وهتكتشف انك في حاجات كتير محتاج تبحث فيها وتركز فيها بدل ما انت مركز طاقتك عند الآخرين أو مع الآخرين. هتكتشف ليه ربنا أمرنا أمر للأسف ناس كتير مش بيطبقوه. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم. ركز في نفسك. لما تركز في نفسك وتبقى متصل بإلهك هتبدع وهتحول أكثر ما تريد من هذه الأسماء لشكل منتجات. يعني بعض الناس اللي
حولوا اسم الله الخالق لمنتجات جديدة. ده اللي بنسميه المبدع أو المبتكر. كل اللي عمله إن اسم الله الخالق عنده بقى صاحي وواعي إن ربنا مديني قدرة على الخلق، فمع قدر من الأفكار والإلهامات حول أفكار إلى منتجات. هو كده فعل اسم الله الخالق. تخيل بقى لما البشر كلهم يكونوا واعيين لهذا المعنى الخطير جدا، ويبدأوا يحولوا أسماء الله سبحانه وتعالى إلى نتائج وإلى تجليات، ويكونوا عبادا ربانيين. ساعتها هتفهم معنى الحديث اللي بعض الناس بيضعفوه، ولكني أؤمن بصدقه لأنه يتماشى مع كتاب الله سبحانه وتعالى: عبدي أطعني تكن عبدا ربانيا، تقل للشيء كن فيكون. أول ما تكون فاهم إن أنت بمجرد تفعيلك لأسماء الله وإفادة المحيطين بهذه الأسماء، الأقرب ثم الأبعد ثم الأبعد، أنت كده بتعمل اللي يخليك مستحق تكون في بيت الربوبية. كنت قايل محاضرة أو قايل جملة كده، لو شفتوها كانت في محاضرة الغنى والفقر، وبتكلم فيها بالتفصيل في كورس أنا عامله اسمه قوانين الاستحقاق. قمت قايل إحنا بنعمل غلطة رهيبة قوي، إن إحنا ما فهمناش معنى الربوبية. عارفين البيبي الصغير لما يكون لسه مولود وهو عنده مثلا سنة ولا 2، بعد ما يكبر بيبقى شايل هم أكل أو شرب أو ملبس أو حتى بيت ينام فيه؟ لا طبعا. ليه؟ لأن دي من خصائص الأبوبية، الأب. تخيل بقى، ده من خصائص الأب، فهو مش شايل هم أي حاجة، لا أكل ولا شرب ولا لبس ولا كلام من ده. بابا عايز كذا بيجيب له. تخيل بقى كبر شوية هذا الابن، وبعدين بدأ يعمل مشاكل مع أبوه، وقام متخانق معاه، وقام سايب بيت الأبوبية وخارج. إيه اللي هيحصل له؟ هيطلع عينه عشان يلاقي أكل ويلاقي فلوس، وهيطلع عينه عشان يحافظ على نفسه ويجيب لنفسه لبس ويجيب مكان ينام فيه، وهيفضل طول حياته بيجري عشان حقوقه اللي هي أصلا بياخدها من الأب، لأنها من صفات الأب. الناس كده بالظبط، اللي بيخرج عن اختباره في الدنيا وما ينتبهش للحاجات دي كلها ويبعد عن اختبار الربوبية. ما هو الرب أعلى من الأب، يمكن شبه بعض عشان كده. فالرب من سماته ومن خصائصه يدي لك أكلك وشربك ولبسك وأمانك واطمئنانك واللي انت عايزه كحياة كريمة، أمان وعلم. أول ما تبعد عن الصفات دي، انت كده خرجت من بيت الربوبية. ساعتها هيطلع عينك عشان تجيب أكل تأكله لنفسك أو لأسرتك، هيطلع عينك عشان حقوقك، هتبقى بتبذل في حياتك جهد لا تتخيله من أجل الحقوق الأساسية. والله العظيم، واسأله مجرب، أول ما تنتبه للحاجات دي كلها وتدخل بيت الربوبية، والله عمر ما هيشغل دماغك لا هتاكل منين ولا هتشرب منين ولا هتجيب بيت ازاي. ده هيبقى آخر حاجة بتفكر فيها. هيبقى كل تفكيرك ازاي افيد أكبر عدد من الناس، ازاي افعل الاسم اللي أنا متبني. يمكن أنا متبني اسم الله المبين من أكتر الأسماء اللي بحبها، فبتعمد دايما أعمل حاجات تبين للناس. كل ما أنفقت على آلاف من البشر بيان، كل ما ربنا بين لي أكتر ووضح لي أكتر سبل بعتبرها سبل الرشاد وسبل الرزق وسبل السلام وسبل النعيم. كل ما أنفقت على الناس حياة. ساعات بيجي لي ناس بحكم شغلي في علم النفس ميتين عايشين الألم والمعاناة والاكتئاب والخوف، كل ما أنفقت عليهم معلومات تحيي نفوسهم بستخدم اسم الله الحي، كل ما ربنا عوضني أكتر، كل ما ربنا داني أكتر. هتلاقي نفسك بعد فترة ما بتشغلش دماغك بالرزق، انت بتشغل دماغك فيما بعد كده. تتفسح، اول ما تجيلك فكرة عايز تروح اي مكان تعمل اي حاجة، الارض كلها تحت امرك ومسخرة ليك. كل ما مشيت مع اسماء الله سبحانه وتعالى الحقيقية انفقتها على البشر وكنت عبد رباني، كل ما حصل لك التمكين في الارض بحذافيره، تتبوأ من الجنة حيث نشاء. الحمد لله الذي أورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء، ونعم أجر العاملين. مهم تكون كل أعمالك في الاتجاه ده. آخر حاجة هختم بيها، الشيطان دوره بقى في الأرض إيه؟
فهمنا دلوقتي ان ربنا خلقنا وجعلنا خليفة على هذه الاسماء، وهي الامانة اللي معانا. في ناس ضيعوها واستخدموا الامانة في اشياء غلط واشياء خطر. الشيطان شوه لهم الموضوع ده. الشيطان دوره بقى يعمل حاجة العكس. الامانة او الاسماء اللي احنا بنسميها بالعامية الفاليوز او القيم العليا، حلو كده. الشيطان بقى عكس القيم هي الشهوات. دور الشيطان يخليك تلعب في الشهوات. الشيطان عشان انت هنا في اختبار، والمفروض ان انت تكون بتشتغل صح عشان تستحق الجنة صح، بيحصل ان هو جاي عشان يخلي اللي مش مجتهد هو اللي يقع. عارفين لما حد بيلعب جيم، لان بعض الناس يقول لك طب الشيطان ليه، طب مخلوق ليه؟ ما هو فين بقى الافضليه؟ ما احنا هنا المفروض يكون في افضليه. لو انت بتلعب جيم والناس اللي بيحبوا يلعبوا جيم، هتلاقي اللي بيعمل جيم ما ينفعش يعمل لك جيم ويسيبها لك كده الطريق سالك لغايه ما توصل. فين اللعبه؟ فين اللي يميز؟ فين اللي يخلي مخك يشتغل النعمه الرهيبه ويحصل الابتكار؟ تلاقي عامل لك حفره هنا، تلاقيه مطلع لك حاجه تك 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 طلع لك كده، تلاقي حاجه بتجري عشان يميزك ويخليك تستخدم قدراتك وتنط وتعمل. فكل مره قدراتك بتعلى. ده دور الشيطان في الارض بالظبط. الشيطان في الارض دوره، انت ماشي عاوز تعلى، هيطلع لك باشكال معينه عشان يخليك تعمل حاجات تقع، فتلاقي نفسك اتألمت، فتحفز قدراتك وتحفز مهاراتك وتطلع وتستغفر. وانا قلت كذا مره قبل كده، عشان الناس اللي بيخوفوكوا وبيعيشوا الناس في الكماليه اللي مستحيل بشري يعيشها. لن تكن ابدا بلا ذنوب، فكن مجتهد ان تكون كثير الاستغفار. هنغلط عشان نستغفر، عشان نرتقي ونعلى. فكل مرة هنكون بنعمل ذنوب، ولكن بمختلف درجات الوعي الذنوب بتختلف. مش هتكون بتعمل الذنب اللي بتعمله من 10 سنين ولا 20 سنة. كل مرة بترتقي وبترتقي وبترتقي، لأنك اتعلمت. اللي لسه ما اتعلمش بقى واللي بيتمنع، عشان كده ربنا نهى عن السيطرة ونهى عن الإكراه. لأن الإنسان المكره أو المسيطر عليه ممكن يفضل يعمل الذنب طول حياته. لكن لما يتساب، وأنا يمكن عملت لكم حلقة على حلقات الفيديو على اليوتيوب بتكلم فيها، هتلاقيها دلوقتي موجوده تحت، بتكلم فيها عن ايه اللي بيخلي الانسان يفضل مستمر على الذنوب رغم انه عارف انها غلط. اسمعها بروقان، لاني اتكلمت بصوره قويه في الحته دي وعميقه شويه. اسمعها عشان تفيدك. فانا مهم اكون فاهم بقى ان دور الشيطان هو عباره عن زي اللي في الجيم، الحاجات اللي بتوقع عشان تشد حيلك اتعامل معاه عادي، ما تبقاش قاعد مخنوق ومتضايق ومحبط، لا بالعكس، ابتسم، اضحك، حس التحدي وعدي وعدي، وابقى عارف انك عادي تغلط، فاستغفر وكمل، واسأل انا غلطت ليه، ايه الاسم من اسماء الله لو اكتسبته يديني قوة عشان اعدي المرحلة دي. هتفهم معنى الاستخلاف صح، ومعنى لعبة الحياة صح، لانها ما هي الا لعب ولهو. هي مش حاجة الا كده، واللي خلقها مسميها كده. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو، مرة تانية لهو ولعب معايا. فهي مش كده، مش أي حاجة إلا كده. اشتغل فيها صح، افهمها صح، هتبدأ ترتقي من الحياة الدنيا اللي هي أدنى درجات الحياة إلى الحياة الطيبة، وبعد كده إلى أعلى عليين عشان تبقى حياة الجنة. خلي بالك كمان، مهم قوي تبقى عارف إن كل المخلوقات في الحياة في صراع مستمر من أجل البقاء ومن أجل الحياة. يعني إيه الكلام ده؟ يعني النفس ربنا هداها النجدين، وفيها جانب ملائكي وفيها جانب شيطاني، ده من ضمن الاختبار. انت بقى تغذي الجانب الملائكي هيكبر، فالجانب الشيطاني بيقل. هي نسبة 100%. ده بقى 70، ده 30، ده 80، ده 20، ده 90، ده 10. الطبيعي يبقى 90 95، ويعني يبقى 5 10 شيطاني، ده الطبيعي. هنفضل كده. اللي بيرتقي قوي ممكن يبقى 98 97 وشيطان 3 2، ده يعني وصل لدرجات عالية قوي. الناس الافرج العاديين 60 40. الناس بقى السلبيين يبقى شيطان 60 وملائكة 40، شيطان 70 وملائكة 30 معايا. وبالتالي هي نسبة كده. اللي بيحصل بقى ان الجانب الملائكي دايما بيديلك الهامات لعمل اشياء خير، عشان لما تعملها تغذيه بالطاقة فيعلى. يقوم الجانب الشيطاني بسرعة يخليك تعمل الأشياء الشيطانية، غيبة، نميمة، سخرية، غل، نار، الأفكار اللي بتشعلل. لأن الشيطان بيتغذى على النار، بيتغذى على بيئة الفضح، بيتغذى على التعرية، بيتغذى على كل شيء سلبي. يخليك تعمل الكلام ده، يقوم هو اللي ينشط. كل مرة تستجيب له هو اللي ينشط.
فتلاقي الناس اللي ماشيين بالغيبة والنميمة وبيعملوا الكلام ده كله بينشط عنده الشيطان وبيقل عنده الجانب الملائكي. فتلاقيه شايف ان التوبة صعبة والإسلام شديد، ويعني اللي محتفظ بدينه كأنه ماسك الجمر من النار، ويفهم الأحاديث كده، لأن أصلا الجانب الشيطاني عنده عالي جدا جدا جدا، فشايف إنها صعبة قوي، والوسوسة شديدة والحرب قاسية، واللهم إنا نسألك الثبات، وحاسس إن هو الدين بيتفلت لأن الشيطان عنده عالي، هو عمال يغذي الجانب الشيطاني، فصعب يوصل للجانب الروحاني الملائكي. اللي بيجتنب هذه الأشياء لأنه بيتصل بالله صح، ما بيعملش المنكر ولا الفحشاء ولا بيغتاب ولا بينم ولا بيعمل كل ما فيه فضيحة ولا تعرية ولا كل الكلام ده، بيرتقي عنده الجانب الملائكي، فتلاقيه مطمئن هادي. اول ما يسمع حبايبنا دول الثبات، ثبات ايه يا عم، الدنيا رايقه اصلا بسم الله ما شاء الله، وبالعكس كل ما بشكر ربنا ربنا بيزودني، ونفسي تعاف اصلا اني اذكر حد بالسوء او اتكلم على حد كلمه سلبيه، بيرتقي ويرتقي لانه عايش عبد رباني، بيكون في عالم الاخرين فكروه بيحلم، وساعات بيتهموه بالكذب، وساعات بيتهموه بيمثل، وساعات حد يقول له يا عم انت مش عايش معانا، او مش عايش معاكم فعلا، لانه عايش في جنه، عايش في نعيم، والناس عايشه بتحارب وعايشه في الجحيم. كل ما ارتقيت وفهمت ان احنا في اختبار الان وكله بيسعى من اجل الحياه، هتبقى انت بتعمل اللي بيأكل نفسك خير. انتوا عارفين ان الشيطان اجتهد، لان دلوقتي يعني ممكن تكون انت بتسمعني كل اكلك مفيش فيه ولا حاجه طبيعيه. تخيل، الشيطان اجتهد انه يخلينا ناكل اكل صناعي واكل ملعوب فيه واكل كله بلاوي عشان يتغذى، لان برضو لما يكون يعني انت لو كلت مثلا ثمرة كده طبيعية، طماطمايه ولا خيارية طبيعية من غير كيميكال ولا كلام فاضي من ده، كل ما تاكلها طبيعية بتغذي الجانب الملائكي، وبتغذي الجانب اللي فيه وعي والهامات وافكار بيزنس وافكار للصحة وافكار لجعل حياتك جنة وافكار تخرجك من اي مشاكل انت فيها. كل ما شربت مياه غازية والاكل الملعوب فيه بقى والمعرفش اللي مش عارف ايه من غير اسماء بقى، كل ما الجانب الشيطاني عالي، وكل ما اللخبطة زادت، وكل ما الشهوة زادت، وكل ما تغلب عليك افكار السوء، وكل ما تفكيرك بقى اكتئابي، كل ما تفكير الخوف بقى زايد عليك، وكل ما تقع في مشكلة تلاقي الدنيا مقفلة مش شايف الحل، وتلاقي نفسك مش عارف ازاي ترزق، والافكار اللي فيها رزق افكار حرام او افكار غلط. ده حتى من الاكل، شوف حتى الاكل الطبيعي والاكل الصناعي او متلخبط. فالشيطان بيلعب لعبة من زمان عشان يخليك تخرج بره التراك الايجابي الرباني. فاجتهد وكن عبد رباني، واعرف ان احنا هنا عشان نكون ربانيين ونستمتع. ساعتها بقى بص في الارض حواليك وبص على الدول باسمائها، انت هتبقى عارف مين الدول اللي بتطبق العباد الربانيين. هتلاقيهم عايشين في جنة، هتلاقي أرضهم جنة وأنهار تجري من تحت كل بيوتهم، ولهم فيها ما يشاءون. ركز، ولدينا مزيد، وده دليل إنها هنا لهم فيها ما يشاءون ولدينا مزيد لما يروحوا لنا في الآخرة إن شاء الله. فهمت؟ وبالتالي ساعتها هتبقى بتركز على اختبارك في الدنيا الحقيقي اللي يعيشك في جنة ويعيشك مستمتع. هختم بحاجة سريعة كده. واحد راح لحلاق وقال له على فكرة أنا مش معترف بإله. قال له ليه؟ قال له يا عم إله مين يا عم اللي سايب الأرض عمالة تولع والدنيا فيها حروب والناس بتولع في بعضها؟ فين الإله ده؟ ما يتدخل. غريبة قوي، ما يتدخل. فالراجل معرفش يرد عليه، سكت كده ومعرفش يرد. خلاص، كان الحلاق على فكرة هو اللي بيقول له الكلام ده. الحلاق بيقول له اله مين وما اعرفش مين، فالراجل يا عم لا ازاي، ده ربنا اللي بيعملنا. فالحلاق بيقول له ازاي؟ لا طبعا، لو كان في اله ما كانش ساب حد مظلوم، ما كانش ساب حد بيضطهد حد، ولا الحروب اللي في الارض دي. فالراجل ما عرفش يرد عليه وخرج وهو مستغرب وزعلان انه ما عرفش يرد، وكلام الراجل شبه منطقي شبه. فالراجل خرج فلقى واحد شعره منعكش شكله معفن، فقام داخل للحلاق، قام قال له على فكرة مفيش حلاقين في البلد. قال له ازاي؟ قال له انا بقول لك اهو مفيش حلاقين في البلد، شايف الناس ماشيه ازاي؟ بص الراجل ده شعره منعكش ومعفن شكله مقرف، مفيش حلاقين في البلد. قال له لا في، هو اللي ما جاش. قال له ايوه، في اله بيحكم الارض
وبيحكم العالم. اللي بيروح له بيعيش النعيم، واللي بيكون في بيته بيحصل على كل حقوقه تالت ومتلت. واللي ما راحش هو حر، هيعيش الجحيم. وهو قايل لنا كده في الكتاب، واحنا احرار. عايز تروح له هتعيش النعيم، عايز تعمل اختبارك هتدوق اعلى درجات المتعة باستمتاع. مش عايز تعملها انت حر، بس ما تجيش تقول بقى مفيش اله. اراكم في الحلقة الجاية ان شاء الله. الحلقة الجاية اسئلة، اكتب اي اسئلة عن الحلقة دي واللي قبلها عشان نجاوب على الاسئلة ان شاء الله الرحمن الحلقة الجاية. والحلقة اللي بعدها ندخل في موضوع الكتب السماوية بكلام ان شاء الله هيكون قد يكون جديد، وان شاء الله الرحمن هيكون مفيد. اراك بألف خير.